ستيب بلس، خطوتك الأولى نحو القمة. غلطانة هي آخر أغاني الفنان المغربي سعد المجرد. هل ستكون ناجحة رغم أنه لا تبتدئ بأي ضمير من الضمائر كما سبق ونجحت أغانيه السابقة كأنا ماشي سهل وأنت معلم وأنت بغية واحد؟ فهل ستنجح هذه الأغنية حتى بدون ضمير؟ حقيقة الأغنية جميلة جدا وحققت في ظرف دقائق قليلة الآلاف من المشاهدات. أخرج هذه الأغنية أمير الرواني بينما قام بتوزيعها وكتب كلماتها ووضع ألحانها جلال الحمداوي، وهي من إنتاج سعد المجرد، وهم نفسهم من قام بالعمل على أغنية المعلم الناجحة والتي ضاع صيتها في السنوات الأخيرة عالميا، خصوصا أنها الأغنية الأكثر مشاهدة في اليوتيوب عربيا. لقد تم احتضان تصوير هذه الأغنية في الصحراء المغربية وبالتحديد في مدينة أرفود، وهذا ما أدهش المشاهدين بجمال الطبيعة في هذه المنطقة الرائعة. وكانت مدة التصوير في هذه المدينة 4 أيام، وتجدر الإشارة إلى أن فيلم سبيكتر تم تصويره في هذه المدينة أيضا. أما باقي لقطات كليب غلطانة تم تصويرها في مدينة ورزازة جنوب المغرب. الديناصور الذي شارك في الكليب تم جلبه من الصين رغم أن عيناه ليست ضيقتين كالصينيين. المثير للجدل في الأغنية أنها شبيهة بأغنية مغربية تحت عنوان غضبانة، وهذا ما سبب في اتهام فريق عمل سعد المجرد بسرقة الأغنية من مصطفى برغون صاحب هذه الأغنية. فلنستمع لمقطع منها لنرى أوجه التشابه. غضبانة وعلاش خرجتي، غضبانة وفي دارك سمحتي، غضبانة وعلاش خرجتي، غضبانة وفي دارك سمحتي، وياك ما انتي عيانة وياك ما انتي ندمانة وقولي علاش فدعانة. حقا هناك تشابه كبير، الفرق الوحيد أن الحسنوات يرقصن في فيديو كليب أغنية سعد المجرد، أما في كليب مصطفى برغون نرى فلنغير الموضوع. Thanks, Arthur. لا تنسى الاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد. شكرا لك وإلى اللقاء. غضبانة وفي دارك سمحتي، وياك ما انتي عيانة وياك ما انتي ندمانة وقولي علاش فدعانة، مالك ومال الوالدة خليك بعيدة.